نشوفها اللي هي مكرها اخاك لا بطل، و c'est bien اللي تصير le minimum خير من ما يصير حتى شيء. انا مانيش ياسر concurrence راهو، انا je veux que tout le monde existe ensemble et que معناتها on ait une bonne critique les uns envers les autres et que le public profite معناتها من les productions نتاع les artistes tunisiens وحتى africains et internationaux، mais معناتها c'est bien اللي تكون عندنا الفرصة هذيا باش نعيشوا السينما شويه، تعبنا. انا الكورونا بالنسبة لي كل واحد يجري روحه، معناتها كل واحد باللي يقدر، باللي يفهم على روحه، باللي يعرف les limites نتاع بدنه. ما نعرفش، نتصور اللي هي ماهيش قضية collective هكا، نتصور هي قضية individuelle aussi. معناتها لازم يكون عندنا ثقه، معناتها لازم كل واحد يتحمل مسؤوليته en quelque sorte. معناتها ما عنديش احساس اللي ال public خايف من الكورونا، عندي احساس اللي هذوكم هما les limites، les limitations معناتها liées à la crise sanitaire، معناتها tout simplement كيما قلت لك، معناتها في نطاق ال possible، في نطاق الممكن، قاعدين كلنا نعيشوا، قاعدين كلنا نتعايشوا، معناتها que ce soit مع بعضنا والا مع الاشياء. انا ضد اي نوع من التنمر ولا العنف ولا العنف اللفظي ولا معناتها خليو الناس تعيش، عيشوا، خليو الناس تعيش. فما مشكلة في العالم، علاش نحطوها على برمجه، معناتها نحطوها على organisation تاع festival؟ راني نجم نقول معناتها كلام في السياق ولا مش في السياق، مش هذايا، mais بالحق معناتها فما des circonstances زاده وفما وقت صعيب كنا قاعدين نتعداو به. ما نتصورش اللي هو كان جات فما امكانية باش يكون فما اقبال، معناتها باش يجينا، معناتها باش يجيونا افواج من البرا ولا ما نجمش، ما نتصورش اللي ما كانوش يجيو، mais je pense que c'est difficile de voyager. معناتها ما تفرجتش فيه، j'ai hâte de le voir، j'ai eu de très très bons échos على الفيلم ونستنى وقتاش باش نتفرج فيه. Mot de la fin, merci et vive le cinéma.